السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ صباحكم مشرق بنور الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد في كل نفس ووقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صباحكم خير، صباحكم رضا من الرحمن، صباحكم رضا، اللهم آمين. كل سنة وانتم طيبين. أول رجب بكرة إن شاء الله يا حبايبي، والسنة الجديدة يجعلها سنة سعيدة طيبة علينا وعلى أمة محمد وأخواتنا المسيحيين وسائر بلاد المسلمين. يعم علينا الأمن والأمان، اللهم آمين. وانصر أخواتنا في فلسطين والسودان ولبنان وسائر بلاد المسلمين، ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويرحم موتنا موتى المسلمين، وينجح أولادنا، اللهم آمين. ويشفي مريضهم ويهديهم، اللهم آمين. ويعطي سائر من حرم بالذرية الصالحة عاجلا غير آجل. تعال نعمل النهاردة حاجة حلوة في الساعة اللي احنا فيها، جو تكتكة حبايبي، الله المستعان يا رب. هنا معايا حبايبي ربع كيلو من الكنافة، فرفضته كده. وأول حاجة بدأت بيها معلقة كده، كوبايتين كده من السكر، دوبتهم في كوباية مية، وأما غلهم حطيت عليهم عصرة ليمون. أول حاجة تبتدي بيها بدل ما عندكش شربات في التلاجة تعملي الشربات. وهنا معايا حبايبي نص كوباية كده من المادة الدهنية، زيت على سمنة. ومعايا الطواجن دي هنعمل فيها النهاردة طواجن كده من السعادة، طبقات كده حاجة تدفي القلب، كنافة وهنعمل كريمة في النص، وهنعمل من فوق بسبوسة. حاجة كده من الطواجن جميلة اوي. الطواجن مين قال انها بس للحادق؟ لا، هنعمل منها حلو في الشتا، دي حاجة كده اللهم بارك. هنا بقى بجيب الكنافة اهو يا حبايبي، بنزل عليها بالمادة الدهنية اللي هي نص كوباية من الزيت على السمنة. وقمت جاية كبسها جامد كده في البرام، واديته برضو من تحت كده معلقة من المادة الدهنية. وهنا حطيته في الفرن وطلعت الشربات اهوت. كان خدت غلوة كده على النار، عايزاه وسط، لا هو تقيل ولا هو خفيف، شايفين يا حبايبي؟ بحيث هو ده اللي هسقي معايا الكنافة وهسقي بيه البسبوسة. المقادير دي مظبوطة قوي، وعملت معايا الاربع طواجن حاجة اللهم بارك. هنا بقى معايا حبايبي كوبايتين من اللبن، او ممكن تعملي كوباية لبن على كوباية مية، المتوفر عندك فضل ونعم. هنعمل احلى كريمة خفيفة ومن غير سكر خالص، لان هنستكفى بالشربات اللي احنا هنسقي بيه الكنافة والبسبوسة، فعشان الدنيا ما تبقاش مسكرة قوي. شايفين الكنافة حبايبي؟ بسم الله ما شاء الله. اما اتشمعت كده من تحت، قمت جاية مشغلة لها الشواية، بقت باللون الذهبي الجميل ده. هنسقيها كده بحوالي 4 5 معالق كده من الشربات. شايفين؟ مش طشة الملوخية بس، في طشة كمان للكنافة اللهم بارك. الشربات ما كانش برد معايا خالص يا حبايبي، كان دافي، بحيث كده كمان انا مش عايزة الكنافة تبقى ناشفة قوي، بحيث اللهم بارك كده يبقى الطبقات جميلة كده وطرية كده، وفي نفس الوقت الكنافة تدينا قرمشة حاجة بسيطة. شايفين يا حبايبي بتطلع بخار ازاي؟ لازم نسقيها وهي طالعة سخنة من الفرن. طب هنحط الكريمة وبعدين نحط البسبوسة، هنسوي البسبوسة ازاي مع ان الكنافة خدت شربات؟ مش هنقيه ده الا الشواية. خدتي بالك ازاي حبيبتي؟ شايفين الكريمة؟ حاجة اللهم بارك. قلبتها كده، مجرد ما خدت غلوة كده على النار وبقبقت، قمت جاية طافية عليه. عايزين؟ شايفين السمك حبايبي؟ كوبايتين اللبن خدوا كوبايتين نشا، ولا اكتر ولا اقل. واول ما تطفي عليها ضيفي فانيليا، لو عندك ميه ورد بتبقى جميل. هنا هنعمل البسبوسه. معايا كوبايتين من السميد، هنزل عليهم بنص كوبايه من الجوزين، ونص كوبايه من السكر، ومعلقه كده صغيره ممسوحه من البيكنج باودر، ورشه كده من الفانيليا، ورشه ملح، ونص كوبايه كده من الماده الدهنيه. بس كده حبايب قلب. يعني كوبايتين السميد بياخدوا نص سكر ونص جوز هند ونص مادة دهنية. شايفين المقادير؟ بسم الله ما شاء الله محفوظة. شايفين يا حبايبي؟ المادة الدهنية بقى ولا عايزينها تبقى مقدوحة، ولا عايزينها تبقى من العلبة على طول، عشان الجو انتوا عارفين ساقعة، فالحاجة قفشة كده. فيدوبك دوبتها كده على النار ومسخنتش معايا ولا اي حاجة. هنزل بقى بيها كده يا حبايبي، استنيت اما بردت خالص، مش دافية حتى. وهقوم جايه بس بيها البسبوسه كده يا حبايبي، بالمعلقه كده، بحيث تشرب السميد يشرب كل الماده الدهنيه. شايفين يا حبايبي؟ هنا بقى السوائل معاه. لو عندك لبن ضيفي نص كوبايه لبن، مش متوفر اللبن كوبايه زبادي كده من اللي هي 175 جرام،
اللهم بارك. المقادير مظبوطة خالص للاربع طواجن يا حبيبتي. عايزة تكتري ضعف الكمية اللي قلتلك عملت الاربع طواجن بالظبط. اللهم بارك. هنا بقى يا حبايبي جبت معلقتين كده من الشربات، بيدي تماسك للبسبوسة وبتبقى جميلة اوي، من اللي احنا لسه عاملينه للكنافة. هنزل بقى كده حبايبي بمعلقتين تلاتة كده، بكل بساطة هتتفرد معاكي اهي. اللهم بارك. وبتحاولي وانتي بتضغطي كده تدي تبطيطة كده، حاجة بسيطة، بحيث طبقة القشطة اللي احنا حاطينها في النص. شايفين يا حبايبي؟ اوعدك الطواجن دي جميلة قوي وهتدفي وهتعجبك وتعجب حبايبك. اللهم بارك. ولا مدلعة ولا مشكشكة ولا مكشكشة، ما شاء الله الطواجن دي تحفة، ومكلفتناش حاجة، وفي نفس الوقت ما مش دسمة بزيادة، ولا برضو السكر بتاعها عالي بزيادة. انت اللي متحكمة في السكر. يعني 3 4 معالق هنسقي بيهم البسبوسة، و3 4 معالق هنسقي بيهم الكنافة. وطبقة القشطة في النص كده، بسم الله ما شاء الله، تحس انها بتطري كده وبترطب من السكريات بقى اللي معادلة الجو خالص. هنا البسبوسة حبايبي قلتلها الشواية، اما بقت باللون الاحمر الجميل ده الكاميرا ظلمها، هسقيها بقى بمعلقتين تلاتة كده من الشربات. الشربات برضو لسه دافي معايا، كنت حاطاه كده على البوتاجاز بحيث يفضل دافي معايا. شايفين يا حبايبي البسبوسة بسم الله ما شاء الله ناجحة، وشربت الشربات كله حاجة كده اللهم بارك. شايفين يا حبايبي؟ تعرفي البسبوسة ناجحة منين؟ انها تشرب كل كمية الشربات اللي انت حطيتيه. شايفين يا حبايبي البسبوسة مرملة، وطبقة القشطة وطبقة الكنافة، حاجة كده اللهم بارك. تعملوها وتتهنوا بيها. ولو وصلتوا لغاية هنا ما تنسوش اختكم باللايك والاشتراك والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.